السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والفيديو تاعي يلقاكم في احسن احوالكم ان شاء الله. اول حاجة نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا والفرح والسرور يا رب العالمين. وخواتاتي، العيد شعيرة من شعائر الله، لازم نعظموها، لازم ما نقولوش العيد راه صامط، ما نقولوش العيد ما فيهش كاع القول، لانه صراحة حرام علينا. على وكاين اللي يقول لك حتى هذيك، يعني كاين اللي صبحت العيد يصبحوا يبكوا يصبحوا، مانيش عارف انا، كاين اللي كل وحده وش عندها ولا كل واحد ش عنده، يقول لك حرام علينا حتى نبكوا في هذاك العيد. العيد هذاك لازم نفرحوا به، لازم نعظموه، لازم نشوفوا نعيشوا الاجواء تاعو لحظة بلحظة، وحنا نخلقوا هذاك الجو تاع الفرح تاع السرور، هذاك الجو العائلي. حتى ولو تكوني وحدك، تكوني بعيدة على عائلتك، تعيدي في الغربة، تعيدي في ولاية غير ولايتك، وحدك غير بين حيطان دارك، بصح لازم تفرحي، يعني لازم كيما نقولوا تضغطي على روحك. المهم تعيشي العيد لحظة بلحظة، تعيشيه بالفرح بالسرور بالهكا، المهم في أحلى حلة تاعك. هذه هي أخواتاتي، كما قال صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرحهما، إذا فطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. هذه هي أخواتاتي، اللهم تقبل منا الصيام والقيام إن شاء الله يا رب العالمين، والله يدوم علينا الفرح كما فرحنا في هذا النهار المبارك، في هذا النهار السعيد. الله يدوم افراحنا، وكل واحد راه مجروح نقول لكم ربي يصبركم، ربي يعطيكم القوة، وربي يقدركم، لأنه العيد هذا كاين اللي يفرح فيه بزاف، وكاين اللي العيد يفتح له أحزان، يفتح له جراح قديمة. لهذا نقولوا، إن شاء الله تكونوا أقوياء، وإن شاء الله ربي يقدركم، وإن شاء الله ربي كما نقولوا ينعم عليكم هذيك القوة، هذيك الطمأنينة في القلب. وهذه هي. المهم اخواتاتي، انا جيت نشارك معاكم اليوم كما راكم تشوفوا هذا الروتين اللي راهو تاع النهار اللي قبل، يعني نهار التالي تاع رمضان ونهار العيد، يعني صباح العيد، جيت نشارك معاكم كل المهم يعني. انا كما شفتوني كنت دايرة راي بالماء بالتزرزيق بالنقا. هنا شوفوا كان عندنا هذه السيمانة الاخيرة تاع رمضان كان عندنا واحد ال vent de sable، يعني الرملة كانت تدخلنا حتى لداخل الديور، يعني تلقيها في الصالون في les chambres، الرملة تدخل لك حتى الكوزينة. انا هذاك لي الفيديو ولا المقطع عفوا اللي كان فات، هنا كنت نقيت هذاك الحوش كامل برا باش هكا الواحد صباح العيد يصبح على النقا، يصبح على الريحة، الله الله شابه. المهم هنا كنت كملت خواتاتي انا مع هذاك، بعد ما نقيت الدار كامل من الداخل، هنا فوتت لكم برك مقاطع، ما درت لكمش هذاك الروتين تاع داخل الدار برك، وريت لكم غير هذاك المقطع تاع برا. هنا كنت نقيت هذاك الحوش كامل، رجعته يبرق كيما شفتوا في المقطع اللي قبل هذا. ومن بعد هنا كنا فطرنا الحمد لله يا ربي، واتممنا شهر رمضان، ربي يتقبل منا يا رب العالمين. المهم ومن بعد الفطور غسلت معيني، شوفوا نقيت كامل كوزينتي. ومن بعد رجعت شوفوا حنا في ولايتنا في مستغانم عندنا هذا المسمن نديروه صباح العيد، نوضوا الصباح، هذه راني قلتها لكم شحال من خطره، ونعاود نوريكم هكا باش تعرفوا العادات والتقاليد، ونتعرفوا على عادات وتقاليد بلادنا، ونعرفوا ونكونوا كيما قال لك تكون عندنا ثقافة هكا كبيرة على بلادنا. شوفوا هنا قلت لكم حنا normalement المسمن نديروه صباح العيد، تنوضي هكا وقت الفجر، تكوني موجده هذاك العجين تاعك، تبداي ديري في المسمن. بصح انا كيما لقيت روحي شوية عيانه قلت نرقد شوية صباح، درته في الليل. هنا جوية الحداعش، حداعش ونص هكا كنت ندير في هذا المسمن. الحاجة الاولى كنت درت الرقاق، حنا تعرفوني، قلت لكم شوفوا المسمن تاعنا نديروه مسمن بصح داخله الرقاق، المسمن عنده بزاف طرق وكل وحده كيفاه ديروه، بصح حنا نديروه كيما هكا. شوفوا الاولى كنت طيبت الرقاق وخرته على جهة، ومن بعد بديت نطيب هكا في المسمن كيما راكم تشوفوا، وكان هذا هو المسمن تاعي. شوفوا هنا ما كنتش كثرت، درت كيما نقولوا غير قيسي وقيس جاراتي، هذا ما كان، لانه مديت الحق ثاني لجاراتي هكا نتبادلوا هكا الكاطو، نتبادلوا الصداقات كيما راكم تشوفوا، نخلقوا هذاك الجو هكا العائلي، هذاك الجو تاع العيد، ما نبقاوش غير محصورين باللي لا راني بعيدة على دارنا، راني بعيدة على فاميلتي، ما ندير والو، ما نلبس، ما نكون هكا نستيكي روحي، ما نحط قهوة، ما نحط طابله. علاه خواتاتي ماشي مليح هكا، والله ما مليح. قلت لكم العيد. لازم احنا اصلا عندنا يعني احنا المسلمين عندنا عيدين، عيد الفطر وعيد الاضحى، سما لازم نعيشوهم كما ينبغي، لازم نعيشوهم كما وصانا عليهم الله والرسول صلى الله عليه وسلم. هذه هي خواتاتي. المهم انا هنا كنت درت المسمن تاعي بهذه الطريقة، كنت كملته وخرته على جهة، بلعت كوزينتي. ومن بعد هنا شوفوا كانت ثاني يعني في الليل كاع في ال retard، كانت بالك الوحدة هكا الزوج، شا قلت ثاني، قلت نوجد هكا حق جاراتي ثاني نوخره على جهة. احنا يعني هذه هي عاداتنا وتقاليدنا، normalement هذه العادة كامل الجزائريين يديروها، نبغوا هكا كاين اللي توجدها حتى مع الصباح، هذا الحق تاع حبابها تاع الجوارين تاع la famille. انا قلت باش يعني الصباح يبقى كيما نقولوا وقت ليا، وقت لروحي هكا، باش نبقى نعايد على la famille، على الوالدين، على قلت هذا الشيء كامل نوخره بنهار قبل. هذه كما قلت لكم في الليل جبت هكا زوج بلاوات. انا هنا عندي يعني في المنطقة هذه اللي راني فيها عندي يعني زوج جارات برك، هذا مكان. قلت هكا نمد لهم حقهم تاع الكاطو. المهم كما راكم تشوفوا من اي موديل درته، درت لهم هكا منه كامل. ومن بعد هنا المسمن ثاني كي درت لهم يعني ما كنت صورت المسمن، خليته حتى للصباح، قلت باش هكا يبقى بلا ما يبس، بلا ما يضربه هذاك الريح بلا والو. المهم هنا ستفت الكاطو كامل كيما هكا، كيما قلت لكم اي موديل درته ذوقتهم منه، نتبادلوا هكا même انا كي عطيتهم يعني عاودوا هما ردوا لي في ال plat تاعي هذا. voilà هذه هي العادة والتقاليد تاعنا اللي كامل تعرفوها. ومن بعد هنا غطيته بالالومنيوم، غطيته وخليته على جهة. و voilà خواتاتي كيما شفتوا هذاك الصوت الرائع اللي صح كي تسمعيه تحسي بالبنة تاع العيد وتقولي الحمد لله على نعمة الإسلام اللي خلاني نسمع هذا يعني هذا الذكر وهذا التكبيرات وهذا التهليلات، يعني ما شاء الله. مع اللي أنا المسجد غير حذايا برك، يعني غير حذا داري، بيناتنا طريق برك، سما نسمع كلش، même تراويح، صلاة العيد، صلاة الجمعة، نسمعهم كامل كاع شي يقول وشا ما يقولش. يا ربي الله يتقبل منا ان شاء الله، هذا ما نقولو. وهنا شوفوا خواتاتي بعد ما كيما قال لك ستيكينا رواحنا وكامل، جيت نوري لكم الطابله تاعي ولا الصينية تاعي تاع القهوة هنا اللي كنت حاطتها. شوفوا malgré يعني وحدي كيما قلت لكم في الغربة وكامل، بصح خلقت هذاك الجو انا والزوج هكا. وهنا même دخلوا عندي يعني ولاد الجوارين، هذه العادة راكم تعرفوها ثاني، يرسلوا هكا ولادهم، قمت بيهم ثاني هكا ذوقتهم من كلش، اللي شرب القهوة اللي شرب ال jus. المهم ومن بعد جات عندي ثاني جارتي واحدة أخرى ثاني غافرتني وعايدتني الله يعطيها الصحة. والله صراحة فرحت، surtout كي حنا رانا هكا في أنا هذا راكم عارفين من السكن الوظيفي، سما وحدك في ولاية غير ولايتك، راكي بعيدة على ناسك، سما كون طبطب عليك غير وحده ولا تدخل عندك هكا ولا لبغى غير من الباب تفرحي صراحة. العيد نبغو هذيك اللمة، نبغو العائلة، نبغو هذوك الأجواء العائلية، نبغو يعني نحسو به، ما تبقايش وحدك يعني مبلعة بابك. هذه هي خواتاتي. أنا شوفوا كنت حطيت هكا الصينية هذيك، درت يعني غير هذوك الفناجيل تاع قهوة، يعني ماشي حاجة كبيرة. Les thermos تاع قهوة حليب. هنا الصباح انا ما نديرش لاتاي، يعني نبغوا نبداوه بالقهوة لاتاي حتى العشيه. و voilà الكاطويات كامل اللي درتهم، كامل اللي شاركتهم معاكم، وكنت زينت هكا يعني بهذوك البوفات ولا كيما راكم تشوفوا. المهم خلقت الجو كما ينبغي، ما بغيتش نحس بلي زعما راني قاعدة وحدي. خاطش هنا انا شوفوا موالف صراحة، يعني في السنين اللي فاتوا عندي حاجة تاع 3 سنين ولا 4 كنت نعيد مع فاميلتي، يعني مع أهل الزوج ومع دارنا. سما هاد العيد الله غالب بحكم العمل تاع الزوج، سما ما كتبناش ربي باش نهودو نعيدو معاهم وكاع. عليها درت هكا جو غير في داري، والحمد لله يا ربي. وان شاء الله العقوبة العام الجاي والعقوبة للسنين دايمه يا رب العالمين، مع الاهل، مع la famille، مع صراحة هذا العيد ولا هاد المناسبات اللي كيما هكا يحلاو غير مع la famille. زعما الواحد ما نغلطوش رواحنا، بصح هكاك يعني الحمد لله مكتوب لازم نديرو هاد الاجواء. voilà، وحسينا به والحمد لله يا ربي. يعني النهار الاول فات شباب، فات مليح، حسينا بهذاك ال goût تاع العيد، بلي النهار هذا راهو مميز، يعني ماشي كيما النهارات الاخرين، النهار هذا spécial. voilà خواتاتي، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. هذه هي خواتاتي، جيت نشارك معكم برك هذا الفيديو هكا، جيت نشارك معكم عيدي في السكن الوظيفي، عيدي اللي انا toujours نسميه في الغربه. هذه هي، لانه راني بعيدة على يعني على ولايتي ولا على دارنا ب7 سوايع. هيا المهم شنقول لكم اخواتاتي، نتمنى ان شاء الله كنتوا عيدتوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان شاء الله عيدكم مبارك سعيد، وكل عام وانتم بخير كامل اللي راهي تشوف في الفيديو تاعي، وكامل متتبعاتي الغاليات، متتبعاتي الوفيات اللي انا نسميكم اخواتاتي. نقول لكم صحة عيدكم اخواتاتي، تقبل الله منا ومنكم، وعساكم من عواده ان شاء الله يا رب العالمين. وهنا ثاني هكا جيت نشارك معكم يعني بالخف. شوفوا هنا بغيت نخرجكم من الكوزينه، ما نوريكم وصفات، ما نقول لكم، شوفوا غير مقتطفات برك. هنا انا موالف يعني في اول نهار ولا النهار الاول تاع العيد نبغوا نديرو بركوكس. انا ما كانش عندي البركوكس، وثاني ما قدنيش يعني الوقت باش نفت له كامل، سما كنت مهم سلكت، مهم درت حاجة تاع عجائن. درت هنا شخشوخه، نصبت يعني المرقه تاعها كانت تطيب في la cocotte باللحم، والشخشوخه تاعي ثاني هنا كنت فورتها وعاودتها، المهم وخدمتها وخليتها في الكسكس تاعها، يبقى لي غير نجمرها و c'est bon ونحطها، ودوك تشوفوها في الاخير. هذه هي اخواتاتي، كان هذا هو فطوري نهار العيد، وكان هذيك هي الصينية تاعنا تاع القهوة اللي بغيت هكا نشارك معكم الاجواء ونطل عليكم بيها ونقول لكم صحة عيدكم. اي وحده راها تسمع في الفيديو تاعي نقولها ونعاودها، صحة عيدكم وعيدكم مبارك سعيد. voilà خواتاتي، كان هذا هو الفيديو تاعنا، وكان هذا هو نهاري الاول تاع العيد. وهنا نقول لكم السلام عليكم وتهلوا لي في رواحكم. وراكم عارفين يعني بعد هذا الفطور وبعد هذه اللقطات، surtout اللي راهم بعاد، ما رانيش نهضر على اللي راهم في العائلة ومع فاميلتهم، راهم يتغافروا وراهم داخلين خارجين، بصح حنا surtout اصحاب السكنات الوظيفية ولا اللي عايشين في الغربه، بعد هذا الفطور تجي واحد الرقده الاسطورية ما دارتش، يعني ما تقول jamais رقدتو. ايوا خواتاتي، هنا نقول لكم تهلوا لي في رواحكم، والى فيديو واحد اخر ان شاء الله. والمهم normalement هذا غادي يكون اخر روتين ليا ولا اخر فيديو ليا في الدار هذه اللي راني ساكنة فيها دروك، وغادي من بعد تكتشفوا كلش. بقاو معايا برك تتبعوا فيديو بفيديو وغادي تعرفوا كلش. المهم تهلوا لي في رواحكم اخواتاتي، نتمنى ان شاء الله كل عام وانتم بخير، والعقوبة لسنين دايما، والسلام عليكم.